شفا قومي ساعديني. ماما فيني نوم، ما نمت اريد انام. الله يهديك. اذن. ماما عطشانة. اريد اكمل نوم. الله يتقبل صلاتي. بروح أقرأ قرآن. هالسنة إن شاء الله بختم القرآن 10 مرات. الحمد لله ختمت القرآن. جوعان، خليني أفطر. عطشانة. فاطرة! نسيت بخبر أمي. عليش؟ Please please لا تخبري أمي please. ماما شافة فاطرة. اليوم بشوف كل المسلسلات. خلص المسلسل، الحين نشوف أي مسلسل. ها ايدي صديقتي. هلا، رمضان كريم. شفتي مسلسلات رمضان؟ أنا ختمتهم كلهم، باقي لي مسلسل واحد بس. باي. توت مو حلو، ما في له سكر. خليني آكل سمبوسة. سمبوسة مو حلوة. خليني آكل بيتزا، حلوة. البيتزا ما فيها ملح. خليني آكل لقيمات، يمكن حلو. لقيمات يابسة. فطوركم مو حلو، الله يعز النعمة. اليوم بغسل مواعين، بسوي الفطور، بنظف البيت، بسوي كل شيء. خليني امسح هذا عشان الضيوف بيجون، عشان يكون بيت مرتب. يلا متى يأذن؟ أذن! سوسنة! شفا! جوعانة، أبغى أفطر، الأكل برد. لا صبر، بعدين ما خلصت تصوير. باقي سمبوسة ما صورتها. خليني أتفنن أكثر. خلصت تصوير، يلا كلي. أخيراً. عصير. شبعت. بطني. شبعت الحمد لله. خلينا ننام. ماما جوعان، شو اليوم بتسوي افطار؟ سمك. لا ما احب السمك. Okay، بامية. ما احب البامية. شوربة. شوربة مو حلو، كل يوم نشربها. شباب فول. ماما مين ياكل فول في الافطار؟ خلاص، شو تبين انتي؟ قولي لي بسوي لك. ما اعرف. Okay، عرفت شو بسوي لك. Yes. شفا. ماما الصحون فاضية، ما فيها اكل. شفا، انت قلتي لي ما تريدين ولا شيء، فالصحون لازم تكون فاضية. ماما كنت امزح. خلاص راحت عليك. حر حر حر. خليني اروح ازود المكيف. ترى بالشفا. ما احب الثلج. اسفة. اوه فستان متجمد. سوسو ممكن تساعديني؟